السلام عليكم ورحمة الله. نرحب فيكم طلاب الأعزاء مع درس العروض وتدريب عام. قطع الأبيات الآتية واذكر تفعيلاتها واسم البحر في كل منها. هاي عندي الأبيات. أول ما بتطلع بشوف في عندي دمج ولا لا. لقيت عندي دمج هون وهون دمج وهون دمج. إذا أنا حددت الدمج مثل ما اتفقنا على السريع الأمور تمام، الأمور تمام 100%، فيش عليها مشاكل. طيب خلينا نقطع. راح أقطع مش حروف، أقطع على طول. والبدر قد صار هلالا ناحلا. تمام. في آخر الشهر وبالصبح اختلط. شفتوا كيف قرينا هاي؟ في آخر الشهر وبالصبح اختلط. اللي ما فهم الدمج ينتبه عليهم. طيب بدي أعرف البحر. شو رأيك نقطع الصفحة هاي بعدين نبدأ كيف نعرف البحر. طيب تأمل فإن نظام الحياة نظام دقيق بديع فري. طلع لي هون هاي السكون كيف اجت معاك هيك؟ نظام دقيق بديع فري، والحرف الساكن بنزل زي ما هو ساكن. طب شو الإشارة تبعته؟ ما هاي البال المتحرك وهاي الحرفين مع بعض. طب السكون فصار يقولوا نزلوها سكون. هيك بالنسبة لنا انكشف شو البحر أصلا. نيجي هون وهم أصلي وهم فرعي. تمام. وهم نسبي إذا أنسب، مش أنسى وبعدين با، لا أنسب. هاي آخر واحدة أنسب. هون إي وهاي ذا. تمام. ما في دمج هون. طبعا احنا سنشتغل على طول بدون الدمج، ما انتبهت لها أنا. طيب نيجي هسه البيت الرابع. لا تبتئس لي صروف الزمان ودعني فإن يقيني. طيب أستاذ كيف نعرف هسه كل هاي الخربطة؟ كيف نعرف من أي بحر؟ نجيب ورقة برانية ونكتب عليها التلخيص التالي. التلخيص كالتالي. هسه أنا بهمني إذا انتبهتوا هون كله بيبدأ بإشارات، فما في عندي فنون أو بحور. فعندي شغلة واحدة، أنا باجي بطلع إذا كان عندي في البداية مثلا الأول قصير، هون إكس هون إكس، والرابع قصير. إذا الأول والرابع، إذا كان عندي الأول قصير والرابع قصير، فهذا عنده احتماليات ثنتين، يا إنه وافر يا إنه متقارب. كيف نميز بينهم؟ الوافر السابع بيجي فيه طويل، هاي السابع بيجي فيه قصير. نطبق هذا الحكي. يجينا على البيت السطلة هذا بإيش بادي؟ نأخذ هاي رقم 1. رقم 2 بدأ أو يبدأ بطويل على طول. بحر إيش؟ الرجز. طب أستاذ هذا شو بلزمني معاه كمان؟ بلزمني هسه أنا عرفت الأشكال، يعني هذا أنا عارفه بحر الرجز.
طب كيف بدي أفصل؟ قديش لازم أفصل؟ هون الفكرة إنه بحر الرجز لازم أكون عارف إنه مثلا هاي التفعيلة الشكل هذا، هاي شو اسمها؟ هاي شو اسمها؟ هاي اسمها مفاعلة، وهاي مظبوط صحيح زي ما قلت مفاعلة. الثنتين هذول يبدأ بها بحر الوافر، كله طبيعي. شو بهمنا؟ هاي التقسيمة اللي بتهمك هسه. التقسيمة زي هيك تيجي التفعيلة الأولى مفاعلة، الثانية مفاعلة، الثالثة فعول. كيف يعني؟ الأولى من هاي، الثانية من هاي أو هاي. الأولى واحدة من الثنتين، الثانية واحدة من الثنتين، الثالثة هيك شكلها راح يكون. تمام، هسه بلشت أفهم عليك يا أستاذ. طب كيف يعني؟ الأولى 5 والثانية 4، يعني 5 أو 4 بقسم الثانية 5 أو 4. هاي مبينة قديش تأخذها؟ 1 2 3. تمام. طيب التفعيلات الثانية هاي وهاي، هاي اسمها فعول، وهاي شو اسمها؟ فعول. طيب هذول لمين؟ يبدأ بها بحر المتقارب. مين اللي بيبدأ فيها؟ بحر المتقارب. تمام، أعطيني توزيعته كالتالي: المتقارب فعول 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 فعول. في مجال بالأرقام هسه فهمتوا. ثلاثيات إذا انتبهتوا عليهم، الأولى 3، الثانية 3، الثالثة 3، والرابعة 3 أو 2. طب كيف هاي صارت؟ لأنه في إشي اسمه فعو. يعني شو بيجي؟ التفعيلة الأولى الرابعة شو ممكن تيجي؟ يا بتيجي يا فعو يا بتيجي فعول اللي عليها سكون، اللي عليها سكون. ذكرتوها اللي عليها سكون، هاي اللي قطعناها في البيت الثاني. تمام. بعدين عندي هاي أسماء مستفعل مستعل متفعل. لمين هذول؟ بحر الرجز. تمام، أعطيني تقسيمته: مستفعل مستفعل مستفعل. تمام. الأشكال 4 4 4 أو 3. من وين جبت لي الثلاث؟ هاي 3 يا بتيجي متفعل يا مستفعل، يا متفعل يا مستفعل. هسه الأمور تمام هيك. طيب هذا الأول بحر إيش؟ قلنا عنه الوافر. هذا المتقارب، واللي هون رجز. شو ضايل علي؟ ما ضلش عليك إشي. إذا يبدأ بهذول. نيجي هسه على الأبيات تبعتنا. البيت الأول بإيش بلش؟ بطويل. خلص شو البحر؟ رجز، فهذا رجز. رجز شو أنا حافظ؟ هاي الرجز 4 4 4 أو 3 حسب التفعيلات تطلع معي. فهاي إجينا هون 1 2 3 4 4 طلعت 4 الشطر الثاني. تمام، فباجي بكتب أسمائها. هاي اسمها مستفعل، وهاي اسمها مستعل، وهاي اسمها مستفعل، وهاي مستفعل، وهاي مستعل، وهاي مستفعل. وباجي بكتب جنبه بحر الرجز. بدك تكتب التام واكتب التام ما بأثر. طيب نتأكد من أسماء التفعيلات. اطلع لي على التفعيلات. شو هاي التفعيلات؟ شحطتين باء شحطة هي مستفعل، بعديها بيجي عندي مستعل. انت لونك حافظهم عن نظر لقطهم. فهاي الورقة هاي اللي قدامك تلخيص. وقف الشاشة هسه ونقولها عندك على ورقة. تلخيص للثلاث بحور مع بعض، هيك بتريح دماغك. هاي تلخيص، هاي نرفعها لفوق عشان تبين كلها، تبين نصها. ايش عميت قمارك صح؟ يلا عادي. نبدأ بالبيت الثاني. بإيش بلش؟ بقصير.
بلش بقصير، بعد من 1 ل4. هي عديت من 1 ل4. هذا يا إما وافر يا متقارب. 4 5 6، هي السابع. هي السابع. شو السابع طلع؟ شو السابع؟ قصير. إذا شو البحر؟ متقارب. يا عين عليك أستاذ، هسه فهمت. فهذا متقارب. بتطلع عندي 3 3 3 3. بنسمي التفعيلات زي ما سميناهم: فعول، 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 فعو، فعول، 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 فعول عليها سكون. هاي اللي حكيت لك عنها، عليها سكون. هذا شو بسموه؟ تذييل. طيب اللي بعديها الأول والرابع. أستاذ أنت ما أعطيتني لما يجي أول، أعطيتني هيو. هذا اللي أعطيتني إياه قصير قصير. هاي قصير وطويل. قصير وطويل ريح دماغك، أسرع من الباقي. فهي عبارة عن الأول قصير، هي رقم 3 3. الأول قصير والرابع بيجي طويل. عطول افصله، عطول افصله. فبطلع معك يا إما هيك ويا إما هيك. تفعيلات ثنتين. هاي اسمها، هاي بحر وافر عفوا، وهاي ايش؟ رجز. طيب شو اسمها هاي؟ هاي أستاذ مفاعلة. يعني عليك. وهاي شو اسمها؟ متفعل. والباقي حسب هاي، يعني إجباري لازم تحفظ هاي. طيب فمنيجي هون 1 2 3 4. هاي 4، وهاي خلص بين معها اسمها. هاي مفاعلة، والثاني مفاعلة. مفاعل، مفاعل. ما هي بتفرق عن هذيك انها مفتوحة. لسه بسيرتك. وهاي مفاعلة، وهاي مفاعلة. طيب يعني هيك شو بقدر اسميه؟ طلع لي عليه كم قطعة فيه منه. استاذ بالشطر الاول 2 وبالشطر الثاني 2. شو اسم البحر؟ قلت لي متقارب استاذ. هذا البحر عفوا رجز. هي وافر، ما يصير تعك. هذا اسم البحر وافر استاذ. طيب هذا البحر وافر. كم وحدة بيجوا فيه؟ طلع لي على الوافر. وحدة 2 3 بالشطر الأول، وبالشطر الثاني زيهم. طب هون اجوا استاذ عندي 2 2. شو اسمه هذا؟ صار اسمه مجزوء. يعني إذا كان ناقص اسمه مجزوء. هو المجزوء هذا اللي حكينا عنه لما شرحنا بحر الوافر. مجزوء الوافر. طيب هذا أكتب عليه ناقص ولا شيء؟ لا ما في شيء، هذا تام. طيب اللي بعديه الأول والرابع. أعطيك وقف الفيديو وحله. أنا غششتك. هسه وين بدك تروح؟ أستاذ بلش بقصير والرابع قصير. بدي أروح على رقم 7 على طول. بدي أروح على رقم 7. 1 2 3 4 5 6 7. السابع قصير أستاذ. شو قصدك يعني؟ ما أنا محلم، نسينا. السابع قصير وهذا السابع طويل. ممتاز معناته. يعني هذا البحر شو نوعه؟ اسمه بحر متقارب. تمام. طيب كيف بدي أوزعه؟ متقارب. هيو 3 3 3 3 أو 2 إذا كان ادفعوا. طيب حلو يا أستاذ. هاي 3 هاي 3 وهي 3 3 3 3. تمام. هاي شو اسمها؟ فعول. حلو. وهاي شو اسمها؟ فعول. ايش مبينات؟ كله فعول. وهون هاي فعول عفوا. فعول. هاي فعول، وهاي فعول، وهاي فعول، وهاي فعول، وهاي فعول. هيك أنا كتبت عليه بحر متقارب لأنه 4 في 4. ممتاز. يعني هيك أنا أستاذ خلصت. خلصت. بس بدي منك شغلة واحدة. شو هي؟ أستاذ عشان فهمت زادت طلباتك. لا ما في إشي صعب. هسا دور لي وين بحر المتقارب. بحر المتقارب هاي 1 هاي 2. طيب شو بدك منه أستاذ؟ هذا له حالة خاصة شوي، يعني إعاقة واحدة. فباجي على آخر حرف.
بالشطر الأول وآخر حرف بالشطر الثاني، هل بيشبهوا بعض؟ لا أستاذ ما بيشبهوا بعض، فهذا إشي اسمه قبض. يعني كيف قصدك؟ هون تاء لازم يكون تاء زيه أو يعني بالعكس. لا أستاذ الحروف مختلفة فصار في قبض. طب شو قصدك في القبض؟ بنشرح القبض على السريع. القبض مش زي ما هو مشروح بالدوسية، بدي أقول لك إياه. القبض شو هو؟ تحويل، تفعيلة، فعول، هاي الجميلة، إلى، فعول. كيف خلقتها؟ زي هيك. وين هذا؟ في الشطر الأول فقط. بأي حالة؟ إذا اختلف الحرف الأخير من كل شطر. حلو يا أستاذ؟ يعني نطبق عملي، نطبق عليه. يعني شو قصدك؟ هاي الشطر الأول وهي الشطر الثاني. آخر كلمة شو كانت عندي؟ الحياة. هون شو كانت؟ صاحبي فريد. شو نعمل فيها؟ الحرف هذا مش زيه فهذا فيه قبض. شو كانت تقطيعتها؟ هاي فعول أنا اللي كاين عاكك من قبل. طب قولوا لي يا عمي، قولوا لي من عندك تتفرجوا بس. هون فعول آخر واحدة، هاي فعول طلعت وهيك تقطيعتها. طب شو بده يصير فيها؟ بدها تصير تنشطب، هاي تصير باء وبدل فعول يصير اسمها فعول. هاي كل الصنعة أستاذ وعقدتني فيها وبتقول لي وقف يعني هاي شو بصير فيها؟ بتنشطب شو بصير؟ باء. وهاي شو بتصير؟ يعني الكلمة صارت التقطيعة زي هيك، وهاي شو صارت؟ فعول. طب يعني الثاني هذا خليني أحله أنا أستاذ. تحكيش ولا كلمة. طيب هيك بكون خلص. خلص. هاي كل اشي فيها. طيب أستاذ أنا كاتب هون متقارب، هون مجزوء، يعني لو نسيت أحط مجزوء شو رأيك بيعملوا فيه؟ ولا إشي، بس بحطوه غلط. بنكمل باقي التدريبات بفيديو ثاني. السلام عليكم ورحمة الله.